السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكونوا ان شاء الله بصحه جيده. كالعاده دائما معكم كلثوم. اليوم ان شاء الله فغنشارك معكم يعني الطبق ديال العدس، يعني بجوج ديال الطرق اللي كيجيو زوينين في نفس الوقت وساهلين ودغيا تيوجدوا، وكنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم. ودابا ان شاء الله غادي ندوزو للطريقه يعني هادو المقادير اللي دايره فيهم. المكونات ديالو: عندي ثوم وربيع، عندي شويه ديال الثومه، هنا الثومه درت 4 ديال الدروس ديال الثومه، درت فلفله حمراء وحده، ودرت حبه وحده ديال الجزر، ودرت مطيشه وحده حبه محكوكه، وعندي فلفله حاره، وهنا بصله محكوكه اولا مشلضه بحال هنا درت حبه ديال عفوا 250 غرام ديال العدس. هنا عندي الكمون، عندي بزار، عندي قزبور، وعندي تحميره، وعندي سكنجبير، وعندي شويه الخرقوم، وعندي الملحه. هنا في الطنجره غادي يعني في كوكوط غادي ندير العدس. هنا العدس مطيب حتى الماء بعد ما غسلتها ورقدتها شويه في الماء. غادي ندير على هذيك الخضره يعني الفلفله وخيزو، غادي نضيف عليها البصله، غادي نضيف عليها الثوم والربيع، غادي نضيف هنا الحبه ديال المطيشه. وهنا اللي بغى يزيد مطيشه الحك يديرها، انا هنا ما درتهاش. انا غادي نضيف شويه ديال الزيت البلديه. المهم هنا اللي بغى يدير زيت البلديه، اللي بغى يخلطهم بجوج، اولا اللي غيدير غير وحده، يا اما زيت الروميه اولا زيت البلديه. صافي من بعد هنا غادي ندير الماء يعني الكافي اللي غادي طيب ليا فيه ديك العدس. يعني دغيا كتجمع كلشي في مره واحده، كتحط كطيب يعني دغيا ما كنقلي ما حتى شي حاجه. هذه هي العدس ديال السرعه، ديال اللي كيكون زربان، يعني يجمع كلشي في مره واحده في كوكوط ويرد الطيب. صافي هنا غادي نردها الطيب. انا طفيت عليها باش غادي نشوفوا انا واش طيبه ولا مازال. بعد ما دازت واحد تقريبا 20 دقيقه بحال هكذا. هنايا كتبان لي بان راها طيبه. صافي غادي نضيف لها دابا الفلفله حمراء يعني ديك الحاره، وغادي نضيف لها شويه ديال الزيتون، هذا كيبقى اختيار اللي بغى يدير واللي ما بغاش بلاش. غادي نزيد لها واحد الطريف ديال الحامض، وغادي نزيد لها واحد المعلقه ديال الكمون. وانا راه زدت لها شويه ديال الزيت ولكن ما تصوراتش، شويه ديال الزيت البلديه. صافي غادي نخليها واحد شويه مازال. انا غادي نضيف لها في اخر واحد شويه ديال القزبر المعدنوس، هذا كيبقى غير حتى الاخر، غير واحد شويه باش كيعطي ديك النسمه فيها. وهنا بعد ما طرت العدس خديت واحد شويه حطيته في هاد الطواجنات اللي تيكونوا بحال هاد الشكل هذا. المهم هنا غادي ندير ليه واحد البيضه كما كتشوفوا، وهنا غادي نرش عليه شويه ديال الفرماج. وغادي ندخلو دابا الفران يطيب. وهنايا من بعد ما تحمر ليا داك الطويجين ديال العدس مع الفرماج والبيض كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا، والعدس راه يعني طيبه. وهنا ملي بغيت نديرو في هذاك الطويجين فراه حيدت منه الزيتون، يعني ما درتش معاه الزيتون حيدته. صافي كان على هذا الشكل هذا. المهم مع خبيز ديال الدار وهذا، فكانت هذه غديوه. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وهنايا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب. كنتمنى التوفيق دائما للجميع، وكنقول لكم اخواني اخواتي فما تنسونيش من التعليقات ديالكم واللايك ديالكم. وكنعاود نوجه الشكر ديالي يعني لجميع المتتبعين ديال هذه القناه، وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.